السلام عليكم، صباح الخير عليكم، عواشر مبروكة وعيد مبروك ان شاء الله الرحمن الرحيم. كي داز عيدكم؟ كلشي مزيان؟ هانيه اموركم؟ الصحة لاباس؟ احوال طيبه؟ الحمد لله. وغيبه هي غبناها، ماشي مشكله، التلاهي ديال الدنيا. حنا رجعنا الحمد لله. واحد الحاجة تعلمتها انايا بغيت نديرها، العصبان، عصبان تونسي، اللي هي الدواره معمره الكرشه. الكرشه كنعمروها، كناخذوا الكرشه، نغسلوها، نقيوها كما ينبغي، ونقطعوها طريفات ونخيطوها بحال الجويبات ونعمروها. دابا انا غادي نبدا معكم بالحشوه هي الاولى. هنا هذه معلقه ديال الهريسه، باقا ما درتهاش، انا اللي غنديرها. هنايا عندي اللحم مقطع طريفات صغار، اللحم والكبده والقلب، ممكن نزيدو حتى الكلوه والطيحان، انا ما حيت ما كناكلهمش ما درتهمش. المهم اللحم ديال الغنمي، الكبده ديال الغنمي والقلب، درتهم كاملين واحد نص سلقه، غير طلعت فيهم الغليه ديال الماء حيدتهم باش الكبده يتحيد منها الدم والقلب تا يتحيد منه الدم. والبصله مقطعه رقيقه والثومه والعطريه، تابل وكرويه والتحميره والملحه والبزار والكركم. هنا هذا درت فيه الهريسه، هذا ما فيهش الهريسه حيت كاين اللي ما كياكلش الحار. درت هاد شويه، غادي ندير وحيده ولا جوج. هنايا الخليط ديال الخضره، الخضرة اللي هي سبانخ والسلق والمعدنوس وشوية ديال القزبر. كيدار فيها حتى الشبت اللي هو الربيع ديال البسباس، ولكن انا ما لقيتوش هنايا ما درتوش. les épinards، سبانخ والسلق والمعدنوس وشوية ديال القزبر. هاد الحاجات اللي كاينه هنا غادي تخلط مع هاد الحاجات اللي هنايا وندعكوها مزيان، ونزيدو كاس ديال الروز، كاس ديال الروز على هاد الخليط كامل. هنايا اللحم والكبده والقلب، زدت معاهم انا طريفات ديال الشحمه والبصله، جوج كركوبات ديال البصله اللي درت، وواحد الحزمة ديال البصله خضاريه، وجوج ريوس ديال الثومه اللي معستهم مزيان في المعاسه ديال الثومه، والعطريه كما قلنا تابل وكرويه والبزار والتحميره والكركم. الهريسه انا يلاه درتها، وتقريبا كاس ديال زيت الزيتون باش ما تجيناش الحشوه ناشفة لان غيكون فيها الروز باش ما تنشفش. هادشي كامل يتخلط. من بعد واحد شوية ديال النعناع اليابس، النعناع اليابس كما يقولوا هما النعناع الشايح، حكيته بين يدي وحطيته هنا. خلطت هادشي كامل وهزيت منه شوية درتو هنا. عاد زدت الهريسه هنايا، راكم شفتوني عاد كي درتها في الاخر. هاد الخليط كما قلنا اللي هنايا غنخلطوه مع الخليط ديال الخضرة، les épinards والسلق والمعدنوس والقزبر شوية والشبت، اللي لقى الشبت يديرو، انا ما لقيتوش ما عنديش مشكلة. غنخلطهم مع بعضيتهم ونزيد كاس ديال الروز ونعاودو نتلاقاو. ما تمشيو فين باش تشوفوني شنو كندير، حاجة جديدة انا تعلمتها. هذا هو الكاس ديال الروز، انا غادي نزيدو دابا، ما يكونش عامر بزاف باش ما تجيناش معجنه. الكميات كتبقى على حساب كل واحد شحال بغا يدير. هنايا تا هو زدت فيه شوية ديال الروز ديالو. الكميات على حساب كما قلنا كل واحد شحال بغا يدير، اللي عنده الكرشه كثيرة، اللي عنده صغيرة، اللي بغا يديرها كاملة عصبان، اللي بغا يخلي منها شوية. الكميات كيتحكم فيها كل واحد في دارو بوحدو. وكما قالت السيدة اللي قالت الوصفة، قالت بانها ما كايناش يعني واحد هي قالت بحال هكا ما كايناش قاعدة قارة، لان تونس 42 ولاية، كل ولاية عندهم حاجات خاصة بهم. انا زدت هنايا الروز، درت كاس ما عامرش، كبيت حتى هنايا حيت هذا اللي ما فيهش الحار، هذا اللي فيه الحار. درت كاس هذا ولكن ما عامرش باش ما تجينيش معجنه. صافي كنخلط مزيان، غادي نزيد الخضرة ونعاودو نتلاقاو. ها انا رجعت مرة واحدة اخرى، خلطت الخضرة مع اللحم والكبده والقلب اللي قطعتهم. الخضره اللي كما نعاود عاوتاني مره واحده اخرى les épinards والسلق والمعدنوس، شويه ديال القزبر والشبت اللي لقاه. انا ما لقيتش الشبت، ما درتوش الشبت، هو الورق ديال البسباس. صافي، خلطت كلشي والروز والعطريه، تابل وكرويه والتحميره والكركم والملح والبزار والثومه والبصله وثلاثه المعالق ديال مطيشه الحك ومعلقه ديال الهريسه اللي كيبغي الحار. نحيدو هادو، نجيبو هادو. هذه الكرشه مغسوله منقيه مقاده وخيطتها انا، شكلت بها جويبات كما كتشوفوا بحال هكا، مخيطه جويبات. هاد الجويبات هما اللي غنعمرهم بهاد الحشوه. نبقى نعمر بحال هكذا. نحاول نهز من الحشوه من الخليط كامل، اللحم والخضره وكل شيء، ونعمر ونقاد ونعمر. تنعمرهم كاملين هاد الجويبات ونخيطهم، نسدهم عاود يوليو بحال البزيطمات ولا جويبات عامرين بالحشوه. الكرشه مغسوله منقيه كما ينبغي. هاد la partie الحاشيه هذه كاين اللي كيكرطها، يكرطها كامله، كيخلي غير الجلده بحال هكذا، ولكن انا ما بغيتش، قلت خليها بحال هكذا. صافي، غنستمر انا بهاد العمليه تنكمل الكميه اللي عندي كامله نخيطهم، نسد الفم. انا خيطت هادشي باش ما نطولش عليكم الفيديو، خيطتهم كاملين، شكلت منهم جويبات كما كتشوفوا، وخليت هاد البلاصه مفتوحه بحال هكذا باش نعمر منها. من بعد غادي ندوز عليهم كاملين، نخيطهم بحال هكذا، نسد تك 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 كاملين يتسدوا ونحطهم باش نمشيو فين تنكملوا العصبان. كاين اللي كيدير فيها حتى الحمص، انا شفت، ولكن ما جاتني شويه فكره الحمص، جاتني شويه بعيده، انايا ما درتهاش. صافي هذا بحال هكذا. كاين اللي كيعمرهم بزاف، ولكن انا نخاف لان السلق ولا الروز كيقدروا يتعجنوا لداخل، alors كنخليها مهويه واحد شويه، لان ملي كطيب automatiquement كتكمش الكرشه، كتولي صغيره، ما كتبقاش بحال هكذا. نعاود واحده اخرى، هي فيها تماره شويه وكتبغي العوين الصراحه. انا راني يدي وحدي، قطعت الخضره، قطعت اللحم، قطعت الكرشه، خيطتها. باش ما نطولش عليكم الفيديو كنبدا معكم المرحله وكنمشي نكملها ونعاود نرجع مره واحده اخرى، داكشي باش ما يطولش الفيديو بزاف وما يملش الانسان وهو كيشوف. كنصور معكم المراحل اللي هي ضروريه و essentielles. هذه حتى هي غادي نسدها من هنا ونجمعهم نحطهم كاملين، اما نديرهم كل وحده في sachet ديالها ونحطهم في الفريزر نحتفظ بيهم، او الا بغيت نطيبهم كندير برمه فيها الماء وكنحطهم في الكسكاس. داكشي اللي بغيت نطيب، وحده ولا جوج ولا نديرهم في الكسكاس، كيطيبوا بالبخار، كيتفوروا. وهذاك الماء اللي كيكون لتحت كنعاودو نطيبو فيه شي شوربه ولا شي حاجه، لان العصاره ديالتهم كامله كتهبط تما كاينه في هذاك الماء. اولا كنطيبوهم عاوتاني كيفوروا وكنصايبو كسكسو وكنحطوهم معاه. ماشي مره ندير معكم كسكسو، مره نديرو الشوربه، مره بالعصبان. هذه حتى هي كملتها، انا غادي نخيطها. انا غنستمر بحال هكذا كما وريتكم، نكملهم كاملين ونخيط ونعاودو نتلاقاو. اليوم عملية الجراحية على قدم وساق، قطع وخيط قطع وخيط باش نمشيو فين. انا جيت عاوتاني نوريكم، كملتهم في التعمار كاملين، بقى خاصني دابا نخيطهم، نسد هاد البلايصه هادي اللي بقات مفتوحه، نخيطهم كل وحده بوحدها بحال هكذا ونحتفظ بيهم. كل وحده نديرها في sachet ولا جوجات نديرهم في sachet ولا على حسب، ونحطهم في الفريزر، نحتفظ بهم في الفريزر. انما اليوم اكيد غادي نطيب واحد الجوجات نديرهم في ال vapeur، يطيبوا في البرمه، البرمه ندير فيها الماء يغلي ونحطها هاد الجوجات هادي وهادي، ربما هاد الصغيرات نطيبوهم اليوم، ندير في الكسكاس يطيبوا في la vapeur. واكيد نصورهم وهما طيبين ونحطهم نوريهم لكم كيفاش كيجيو. اكيد اكيد حاولوا تجربوها، راه حاجة زوينه، هي فيها شوية ديال الخدمة وفيها شوية ديال التماره. اكيد راه الامورات كاملة التقليدية اللي كنديروها فيها شوية ديال الخدمة وشوية ديال العيا، ولكن النتيجة كتكون زوينة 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 بزاف الصراحه. ملي كيطيبوا في la vapeur هادو في البخار في الكسكاس، وكنطيبوا الشوربة في هذاك الماء ديالهم اللي لتحت، كنزيدوا عليه شوية ديال la sauce tomate وهذا، وكنحطوا هادو كنسقطوهم في وسط الشوربه، كيجي واحد المذاق زوين. ثقوا بيا، انا غادي نخيطهم ونكمل ونوريكم في الاخر ملي كيكونوا مخيطين وسدودين كيفاش كيبانوا. ها حنا كملنا خدمتنا، خيطتهم كاملين، سديتهم كما كتشوفوا، كلشي تسد مخيط. انا هاد الكمية عطاتني تبارك الله وصلى على النبي، عطاتني 10 من هادو، فيهم الكبير وفيهم الصغير، لان باه كرشه حنا عرفنا كيفاش كنقطعوها بالمقص، كتمزلق وكتزلق من هنا ومن هنا، ماشي دائما يجيونا طريفات مقادين. على اين ملي كطيب راه هي كتولي واحد الحجم معين. هما جوج كرشات اللي كانوا عندي انا هنايا، ماشي وحده، وحده كتعطينا 5 6 الوحدات بحال هكا. هذه راه جاتني صغيرة حيت ديك البلاصة اللي كتكون رقيقه في الكرشه جاتني بحال هكا صغيرة. هذه شوية، هذه كبيرة، هذه حتى هي كبيرة. هما كما قلنا جوج كرشات ما فيهم لا مصارن لا حتى شي حاجة، الكرشه فقط هي اللي عندي هنايا، قطعتها وخرجت بهذا الشكل هذا. على اين ستر مولانا. كنتمنى توانسة اللي غادي يشوفوا الفيديو يشجعوني وما يبقاش فيهم الحال الا غلطت شي حاجة. انا راني مغربية ماشي تونسية، ولكن ملي مشيت لتونس هذاك العام حضرت في العيد كبير تما وعاونت فيهم، صايبت منهم حتى انايا مع الناس اللي مشيت لعندهم وكليتهم وعجبوني بزاف بزاف بزاف. داكشي باش قلت هذا العام وانا كاينه هنايا في داري نصايبهم، داكشي اللي تعلمته نصايبو. توانسة ما تقلقوش مني، انا راني مغربية وعجبتني هاد الاكلة وحبيت نديرها. الله يعطيكم عليها الصحة، حاجة صراحة ديال الله زوينة زوينة بزاف، بحال اللي كيديروها عندنا حنا في المنطقة الشرقية البكبوكه، كيديروها بحال هكذا، كيزيدوا فيها الحمص. انا ما بغيتش ندير الحمص هنايا، درتها كما كليتها في تونس، درتها بحال هكذا. كنتمنى نكون عند حسن الظن، وكنتمنى شي ناس حتى هما يشوفوني كيفاش درتها. هي ما صعيباش بزاف ديك الصعوبة، ولكن انا حيت يدي وحدي، هذا علاش. الا كانوا جوج الناس في الدار يتعاونوا عليها يتساعدوا مع بعضياتهم راها كتطلع زوينة زوينة بزاف. بالصحة والراحة، وعيدكم مبروك مرة واحدة اخرى، وتعيدوا وتعاودوا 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 ان شاء الله الرحمن الرحيم، بالصحة والسلامة والهنا وراحة البال وطول العمر، وفرحه مورا فرحه مورا فرحه ان شاء الله الرحمن الرحيم للناس اجمعين كافة يا ربي. احنا رجعنا مرة اخرى، ها العصبان ديالنا طابو، وحده هي حليناها قطعتها على نص، من بعد حيدوا الخيط باش خيطنا الشوربة. هذاك الماء اللي كيكون في البرمة لتحت اللي كنديروا الماء في البرمة وكنديروا كسكاس ونحطوا هادي فورو. من بعد هذاك الماء كنزيدو فيه القوام ديالو، المطيشه والعطريه والزيت وكلشي، ونديرو فيه مقارونيه شوربة. كنقطعو من هادي نبداو نهزو نحطو هنايا وناكلو. هادو هما العصبان ديالنا طابو. انا طيبت 3 اللي صغار الاخرين حطيتهم في الفريزر. بالصحة والراحة.